حاسه ان لبن الرضاعه الطبيعيه عندك قليل ومحتاج يزيد؟ طفل كل شويه عمال يعيط ومش بيشبع، وكل شويه عمال يدور ببقه كده وكده وجعان. كل ما الطفل يعيط جوزك يقول لك قومي رضعيه الولد جعان، وامك او حماتك او اختك او اي حد من اللي حواليك يقولوا لك رضعي الولد باستمرار انت لبنك قليل، والطفل جعان وعمال يعيط طول الوقت. هتكلم معاكي في الفيديو النهارده، هعرفك ازاي تقدري تحددي اذا كان اللبن عندك قليل ولا لا، ولو قليل ازاي تقدري تزوديه عشان طفلك يرضع كويس ويشبع وينام ويكبر كويس كمان. تابعي الفيديو. لو انت بقى ام جديده او حامل وهتبقي ام جديده، او تعرفي حد من صحباتك او قرايبك هتبقى ام جديده، تابعي الفيديو. بس في الاول اعمل لنا لايك للفيديو واكتب لنا تعليق تحت، ولو لسه اول مره تشوفينا اعمل لنا اشتراك في القناه واعمل لنا فولو للصفحه. واحده واحده كده هنجيب الموضوع من الاول وهنشوف ازاي نقدر نحكم ان لبن الرضاعه الطبيعيه دوت مكفي الطفل ولا مش مكفيه ومحتاج نساعد معاه بحاجه. اول حاجه مش بالعياط، مش كل ما الطفل يعيط يكون جعان. الطفل الصغير ده اللغه بتاعته العياط، هو ما بيعرفش يتكلم، عايز اي حاجه هيعيط، حران، عنده شويه مغص، ريافه نوم، عايز يتشال، حاجات كتير قوي تخلي طفلك يعيط غير ان هو جعان. تديش ودنك للناس اللي حواليكي ودايما يشككوكي ان انت مش مشبعه الطفل ورضعيه. اول ما طفلك يعيط لو جوزك قالك قومي رضعيه الطفل جعان، قولي له لو سمحت يا ابراهيم انا لسه شايفه فيديو للدكتور حاتم بيقول ان مش كل مره الطفل بيعيط بيكون جعان، سيبني كده انا هشوف الطفل ده محتاج ايه وهعمله له. يبقى اول حاجه مش بالعياط. تاني حاجه مش عشان عمال يعمل بقه كده وكده يبقى هو بيدور وجعان، لا، هو الطفل ملوش مهارات، هو مش هيسيبك ويروح يلعب في الاوضه التانيه، هو ما بيعرفش يعمل غير كده. فالحركه دي مش علامه من علامات الجوع وان الطفل لازم نرضعه عشان الطفل جعان ويا عيني عمال بيدور، لا، هو مش بيدور، هو ما بيعرفش يعمل غير كده. امال بنعرف ازاي اذا كان اللبن مكفي الطفل او مش مكفي الطفل؟ الحاجه اللي بنعرف بيها اذا كان اللبن كفايه ولا لا الميزان بتاع الطفل، طفلك بيكبر ولا لا. لو طفلك بيكبر وبيزيد في الوزن كويس يبقى انت مغذياه حلو. لو طفلك مش بيكبر ومش بيزيد في الوزن كويس يبقى اللبن عندك قليل. احنا في المتوسط بنزيد 200 جرام في الاسبوع، في اول كام شهر كده الطفل بيزيد 200 جرام كل اسبوع. تروحي توزني الطفل لقيت الطفل بيكبر كويس ب 200 جرام او اكتر في الاسبوع يبقى انت اللبن عندك تمام وما فيهوش مشكله. لقيت الطفل مش بيزيد بالمعدل ده يبقى عندنا مشكله وهنشوف هنعالجها ازاي. اول اسبوع من الولاده في اطفال ما بتزيدش، في اطفال يمكن بتخس 10% من الوزن بتاعها. الاطفال دي بنحدد اذا كان اللبن مكفيهم ولا مش مكفيهم بعدد مرات البول. كون ان الطفل يعمل بول كتير ده معناه ان جسمه داخل فيه سوائل كويسه والطفل ده بيرضع كويس. البول عند الطفل قليل نبدا ناخد بالنا ان السوائل اللي داخله جسم الطفل قليله وبالتالي ممكن تكون الرضاعه قليله. طيب ابتدينا ناخد بالنا ان لبن الحليب بتاع الرضاعه الطبيعيه قليل، هقولك على شويه حاجات كده لازم تعمليها كويس هتخلي اللبن عندك يزيد كويس والطفل يشبع حلو. اول حاجه لازم تشربي سوائل كتير. 90% من اللبن ميه، فلازم نشرب سوائل كتير عشان تكوين اللبن عندك ده يزيد. اهم حاجه الميه، انت بتشربي يوميا 2 لتر، يعني تقريبا من 6 ل 8 كوبايات تشربيهم متقطعين على مدار اليوم. مهم برضو ان وانت بترضعي الطفل اشربي شويه ميه في وسط جلسه الرضاعه، ده هيخلي انتاج اللبن عندك يزيد شويه. غير الميه في سوائل تانية بتخلي اللبن يزيد زي العصاير مثلا واللبن الحليب والحلبة او اليانسون، الحاجات ديت بتخلي افراز اللبن عندك ينزل بكميه كويسه. تاني حاجه وضعيه الرضاعه الطبيعيه، مهم جدا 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 عشان اللبن عندك يزيد ان الطفل يمسك الصدر كويس. ما ينفعش الطفل يكون ضامن بقه كده وماسك الحلمه، كده هيعورك واللبن مش هينزل له مستريح. الطفل لازم يكون فاتح بقه على الاخر ويمسك من الهاله اللي حوالين الحلمه، ده هيخلي اللبن ينزل له مستريح وانت كمان ما تتعوريش. بس الحركه دي هنعملها ازاي؟ هتمسكي الطفل في وضعيه الرضاعه كويس وتبداي تلعبيه بصباعك كده في بقه بحيث ان هو يفتح بقه اكنه بيتاوب، تقومي ماسكاه الصدر. قربي الطفل من صدرك مش انت اللي تقربي منه، يعني هنمسك الطفل كويس وتبداي تقربي الطفل من الصدر وتلعبي له في شفايفه لحد ما يبدا يفتح بقه على الاخر نقوم ماسكينه الصدر. اعملي الحكايه دي مره واثنين وثلاثه واربعه لحد ما الطفل يتعود. هتلاقي فرق كبير قوي في راحتك وانت بترضعي الطفل، وهتلاقي فرق كبير قوي في كميه اللبن اللي بتنزل للطفل. مهم جدا ان وانت بترضعي الطفل تكوني متابعاه كويس ومركزه معاه وشايفه اذا كان الطفل ده بيسحب لبن ولا قاعد يمصمص في الصدر زي السكاته وخلاص. مهم ان انت تشوفيه بيبلع لبن ولا لا، زوره بيبلع ولا لا، اتاكدي من الموضوع دوت. لقيت الطفل بيبعد العبيله في خده كده بصباعك هيبدا يمسك تاني وهيبدا يرضع كويس.
مهم ان انت تشوفي الطفل يكون بيسحب لبن، مش قاعد محطوط على الصدر ماسكه زي السكاته وخلاص. في امهات كتير بتيجي تقول لي يا دكتور الطفل بيقعد يرضع ساعه. هو مش بيرضع ساعه، هو نايم على الصدر ساعه كأنه حاطط تتينه بقه او سكاته. مهم جدا ان انت تتابعي الموضوع دوت مع الطفل. وزي ما قلنا لو لقيت الطفل هيبعد العبي له في خده كده، هيبدا يمسك الصدر تاني ويبدا يكمل رضاعه، عشان اللبن بيبقى جزئين، لبن امامي ولبن خلفي. مهم جدا ان الطفل عشان يشبع ياخد اللبن الخلفي. اللبن الامامي ده بيكون فيه شويه سكريات كده عشان تساعد ان الطفل يعني يسكت شويه، لكن اللي بيغذيه وبيكبره وبيخليه ينام كويس اللبن الخلفي. عشان كده بلاش الرضاعه القصيره اللي هي دقيقه ولا دقيقتين، حاولي تخلي الرضاعه بتاعتك طويله عشان الطفل ياخد الصدر ويفضيه للاخر. بعد ما بيخلص الصدر ده بنبدا ننقله على الصدر التاني. كتر الرضاعه من الناحيتين بيخلي تكوين اللبن عندك يزيد كويس. رابع حاجه ودي حاجه مهمه قوي، ان انت ترضعي الطفل باستمرار. الرضاعه المتكرره للطفل بيخلي تكوين اللبن عندك يزيد. الصدر بيبدا يكون لبن لما بيفضى كويس، لما الصدر ما بيفضاش تكوين اللبن بيقل. كل شويه رضعي الطفل باستمرار، تسيبوش نايم فترات طويله. احنا بنرضع الطفل تقريبا من 2 ل3 ساعات. لو لقيتيه نايم صحيه ورضعيه، لكن لو فوت منك رضعه ممكن تعصري صدرك في الوقت ده ونحطه في حاجه بحيث ان احنا نديه للطفل في وقت تاني. برضه لما بتفضي صدرك زي ما قلنا اللبن عندك بيرجع يتكون تاني. من الحاجات المهمه قوي برضه ان انت تحاولي تاخري دخول اللبن الصناعي شويه. في امهات كده ساعات بتيجي تستدرجني تقول لي يا دكتور انا محتاجه لبن صناعي عشان لو انا خارجه مثلا ورايحه مشوار ولا حاجه مش هعرف ارضع الطفل بره، اعمل له رضعه في الوقت دوت، او لو انا ببقى تعبانه بالليل ومش قادره حاجه بس تساعد ان الطفل ده ينام كويس. او تيجي الجده كده تبقى عايزه الطفل يكبر كده ويلظلظ ويبقى حاجه حلوه، تقول له يا دكتور ما تكتب له لبن صناعي، ده الولد ضعيف كده، اديله حاجه تساعد جنب الرضاعه بتاعه الام عشان الطفل يكبر كويس. طبعا انا عارف الحاجات ديت كلها، القصه دي بتبدا بالاول برضعه بس شويه تلاقي الرضعه دي بقوا 2 بقوا 3، وفي اطفال كتير ساعات بيسيبوا الرضاعه الطبيعيه بسبب الموضوع ده. فيا ريت ما ندخلش اللبن الصناعي الا لو الطفل محتاجه، ودي حاجه مهمه جدا. ومن الحاجات برضو اللي بتخلي اللبن عندك يزيد كويس حاجتين. اول حاجه الثقه بالنفس، ان انت تبقى واثقه بنفسك كده وعارفه ان انت تقدري ترضعي الطفل. ويا ريت الناس اللي حوالين الام يدوا لها الاحساس دوت ويعملوا لها سبورت، مش كل شويه يحسسوها ان انت مش قادره والطفل ضعيف ولازم ترضعيه صناعي. انت لبنك خفيف والطفل ما بيرميش عليه اللبن بتاعك، الطفل عمال يعيط وما بيشبعش وانت عندك مشكله. عدم الثقه بالنفس دي من الحاجات الكبيره قوي اللي بتخلي الطفل ده اللبن ينزل له منك قليل. مهم جدا ان انت يبقى عندك ثقه في نفسك وحاسه ان انت تقدري تعملي الموضوع دوت. تاني حاجه الحاله المزاجيه عند الام بيفرق كتير قوي في افراز اللبن. انا عايزك هاديه، عايزك ريلاكس كده. عارف احمد مكي في الكبير بتاع بي كالم جوني؟ انا عايزك كده بي كالم جوني، محدش ينكد عليكي. كل ما يحصل اي مشكله ريلاكس كده وانبسطي وكملي رضاعه، ده هيفرق معاكي قوي في تكوين اللبن. وبرضه يا ريت الناس اللي حوالين الام ما ينكدوش عليها، يخلوا الحاله المزاجيه بتاعتها كويس. عايزه كذا نساعدها، محتاجه كذا نعمله لها. برضه الحاجات دي كلها هتفرق معاكي في انتاج اللبن بنسبه كبيره. من الحاجات المهمه قوي اللي بتساعد ان اللبن عندك يزيد كويس ان انت تتغذي كويس. التغذيه السليمه للام اللي بترضع دي اكتر حاجه بتخلي لبن الرضاعه الطبيعيه يزيد كويس. هتلاقيني عملت فيديو قبل كده، هتلاقيه موجود على القناه بتاعه اليوتيوب او صفحه الفيسبوك، اتكلمنا فيه عن اهم الاطعمه اللي بتزود اللبن. هسيب لك اللينك بتاعه في الوصف تحت بتاع الفيديو، اتفرجي عليه هيفرق معاكي. تغذيه كويسه بتبقى مفيده قوي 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 للام اللي بترضع عشان تكوين اللبن عندها يزيد. في امهات بيبقى اللبن عندها كتير بس مش مغذي، دي ام بتشرب سوائل كويس بس مش بتاكل حلو. لازم الاثنين مع بعض، نشرب من 6 ل 8 كوبايات ميه في اليوم وناكل كويس عشان اللبن عندك يزيد كويس. طيب عملتي الحاجات دي كلها وفي الاخر لقيتي ان اللبن عندك لسه قليل، هنلجأ للطبيب بتاعنا، ممكن يوصف لك انواع من الادويه بتساعد ان تكوين اللبن عندك يزيد وافراز اللبن عندك يزيد كمان. اهم حاجه في موضوع الرضاعه الطبيعيه دي انك تحاولي وتعملي اللي عليكي كله، وما تديش ودنك للناس اللي بتقعد تحبطك وتاثر عليكي بالسلب في الموضوع ده. العلاقه الطبيعيه دي من اعظم العلاقات الانسانيه اللي موجوده في الحياه، حاولي تحافظي عليها، هتفرق كتير قوي في العلاقه ما بينك وما بين طفلك. في الاخر بقى لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لنا لايك وشير للفيديو، تشتركي لنا في القناه لو انت على اليوتيوب، تعملي لنا فولو للصفحه لو انت على الفيسبوك، ولو احتاجتي اي حاجه سيبيها في التعليقات وانا هرد عليك قدر الامكان. شكرا ليكي.